سوق عجمان الشعبي، مخورات باسعار وايد حلوه. تعال خلينا نشوف. ثمان مخورات على 100 درهم. عنده طبعا مخورات انواع وايد واسعار مختلفه، ال quality يختلف من كل واحد. مثلا هذيلا 8 ب100، هذيلا 8، هذيلا 6 ب100. شوف حلوين. وعنده هذيلا 6 ب100، هذيلا على 25 درهم. شوف هذيلا 25 درهم، هذيلا كلهم. شوف الاشكال اللي موجودة على 5، اللي فيه اللولو هذا على 25 درهم. طبعا هو موزعين اقسام. هذيلا مثلا 8 ب100، هذيلا نفس الكلام 8 ب100، هذا ال set مثلا 6 ب100. شوف هذا ال set كله، هذا حلو، 6 ب100، هذيلا 6 ب100. عندك هذا ال set كله على 25 درهم، هذيلا على 25 درهم، هذيلا بعد نفس الكلام. شوف هذا حلو على 25 درهم. هني هذيلا على 25 درهم، وهذيلا نفس الكلام. هني فوق على 50 درهم، هذيلا على 45 درهم. هذيلا القلوب على 25 درهم، هذيلا نفس الكلام على 25 درهم. هذا اللي تحت على 25 درهم، هذيلا على 30. هذا جوهرة، هذا الجوهرة على 30. أطفال، شوف هذيلا كلها مال الأطفال. أي واحد مال الأطفال، مثلا عندك هايلا الريش وهالأشياء، أي واحد منها على 25 درهم. أي واحد مال الأطفال 25 درهم.